السلام عليكم. أهلا بكم في درس جديد من دورة تعلم الجي اس من البداية للاحتراف على قناة جي اس زون. دلوقتي أنا لو عندي خريطة طبوغرافية زي اللي قدامنا دي كده، عليها إحداثيات درجات ودقائق وثواني، عايز أعمل لها إرجاع جغرافي. تعالوا مع بعض نعرف إزاي نعمل إرجاع جغرافي للخريطة ديت. في البداية هنيجي نقف على الصورة بتاعتنا، ومن قائمة Imagery نختار جيو ريفرنس. هلاقي شريط الجيو ريفرنس اتفتح معايا. هاجي add control point، هعمل زوم لحد ما اجي عند نقطة التقاطع، والقط النقطة في نص البيكسل بالظبط. ارجع بالزوم، اضغط كليك يمين. هنا كنت بدخل احداثيات مترية، احداثي اكس واحداثي واي. طيب انا عايز ادخل درجات ودقايق وثواني. هاجي من الخيار دوت اللي هو show coordinate in degree minute second، هضغط عليه بالشكل دوت. هلاقي عندي جاب لي الويندو بالشكل اللي قدامنا ده. طيب انهي من دول خط الطول وانهي من دول دايرة العرض؟ طيب خط الطول دايما هلاقي جنبه حرف الاي او حرف الدبليو. ليه؟ الاي اختصار لايست اللي هو شرق خط جرينتش، والدبليو اختصار لويست اللي هو غرب خط جرينتش. طبعا الخريطة اللي عندنا هي خريطة لغرب القاهرة، ومصر عموما بتقع شرق خط جرينتش. طيب دايرة العرض هلاقيها دايما عندي جنبها اختصار N أو S. N يعني نورث، وإس يعني ساوث، شمال خط الاستواء أو جنوب خط الاستواء. وطبعا مصر بتقع شمال دايرة الاستواء. يبقى هنا ده عندي خط الطول، ودي دايرة العرض. لونجيتيود اللي هو خط الطول، هاجي من هنا همسح الرقم ده وهكتب 31، وعندي 15 دقيقة، وما عنديش ثواني فهحط رقم 0. هنا ايه مظبوط زي ما هي. تعالوا لدايرة العرض اللاتيتيود، 30 درجة، 15 دقيقة، 0 ثانية. وهاجي من هنا أخليها نورث. ليه؟ عشان احنا شمال دايرة الاستواء. واضغط اوكي. وكالعادة اختفت الخريطة من قدامي لأنها راحت لأول نقطة صح عندي. هضغط من هنا زوم تو لاير، أجيبها تاني قدامي. شايفين النقطة اتحط تاني. نيجي ناخد نقطة تانية، أعمل زوم لحد ما ألقط النقطة في المنتصف البيكسل بالظبط. أرجع تاني بالزوم، أضغط كليك يمين، أجيب الدرجات والدقايق والثواني. خط الطول 31 درجة، 0 دقيقة، و0 ثانية. تمام. دايرة العرض 30 درجة، 0 دقيقة، و0 ثانية. واضغط اوكي. هاجي من هنا نقول زوم تو لاير، نروح نوقع النقطة التالتة. درجات ودقايق وثواني. خط الطول 31 درجة، 0 دقيقة، 0 ثانية، تمام. دايرة العرض 30 تمام درجة، 15 دقيقة، 0 ثانية، اوكي. نروح نحط آخر نقطة في الإرجاع الجغرافي بتاعنا. نعمل زوم. فاكرين لما قلنا إن الصورة لما بتبكسل كده معنى كده إن الصورة ديت عندي من نوع راستر؟
حبيت افكركم بس. نلقط النقطة من المنتصف، نرجع بالزوم، درجات ودقايق وثواني، خط الطول 31، 15، وعندي 0. دايرة العرض، لو هنلاحظ هنا هنلاقي الأرقام بدأت تتقرب خالص. ليه؟ لأن الخريطة بنسبة 95% حصل لها إرجاع جغرافي. 30 درجة تمام، 0 دقيقة تمام، و0 ثانية، وإن قول له أوكي. طيب بالشكل دوت أنا عملت إرجاع جغرافي للخريطة الطبوغرافية معانا اللي إحداثياتها درجات ودقايق وثواني. عايزين نتأكد، تعالوا نضيف بيز ماب. نيجي من قائمة ماب، بيز ماب، نختار الإيميجري. هنيجي هنا هنلاقيها فعلا موجودة في مصر ونزلت في مكانها. طيب عايزين نتأكد، نيجي نقف على الصورة بتاعتنا، هلاقي عندي قائمة اتفعلت اسمها راستر لاير، بختار منها سويب. طيب تعالوا كده ركزوا معايا على نهر النيل اللي هو اللي لونه لبني ده. بصوا كده، شايفين نهر النيل منطبق بالظبط على نهر النيل اللي موجود على البيز ماب. شايفين؟ طيب نجرب الجزء ده كده. شايفين حتى الجزيرة اللي في النص ديت ما بين فرعين النهر، شايفينها بالظبط. تعالوا نجرب من تحت. زي ما انتم شايفين اهو قدامنا. طيب تعالوا بقى نحفظ الصورة بتاعتنا. نرجع لشريط الجيو ريفرنس، نختار سيف از نيو. هاجي هنا هلاقي عندي، هختار فولدر التف، هسميها باسم كايرو. نضغط سيف، هختار هنا الاوتبوت فورمات، اختار تف. هنا المسقط عندي تمام. نيجي للكولم والرو هنا، معلش علشان دي خريطة طبوغرافية مساحتها كبيرة وعايزين الجودة والوضوح فيها يكون عالي، هنخليها المرة دي 8000 في الكولم و8000 في الرو. نقول اكسبورت، ننتظر. هلاقي هو عمل الاكسبورت بنجاح، طلع لي الصورة وضافها لي في البرنامج. تعالوا نحذف الصورتين. ونروح نضيف الصورة مرة تانية، نشوف هتنزل في مكانها ولا لأ. نيجي من فولدر التف، مش هنلاقيها طبعا، نعمل ريفرش هنلاقيها موجودة، نحددها ونقول اوكي. زي ما انتم شايفين اهو الصورة نزلت في المكان بتاعها بالظبط. طيب لو في عندي خلفية سودة ورا الصورة بالشكل ده عايز اشيلها، هاجي من راستر لاير، سيمبولوجي، هلاقي القائمة هنا اتفتحت. هاجي من هنا حاجة اسمها ماسك، هقول له ديسبلاي باك جراوند، شيل الباك جراوند زي ما انتم شايفين كده. بس وبكده نكون عرفنا ازاي نعمل ارجاع جغرافي لخريطة طبوغرافية على احداثيات درجات ودقايق وثواني. اشوفكم الدرس اللي جاي.